السلام عليكم. اليوم ان شاء الله نهضروا على لي ديمارش كومبوس فرونس 2020-2021. Donc on a عارفين كاع à quoi sert ces démarches, c'est pour aller étudier en France. Donc la première des choses c'est la préparation pour le TCF. Le TCF رانا عارفين كاع باللي هو اول حاجه يلزم نديروها في هاد لي ديمارش باسكو سي ما كانش TCF ما كانش لي ديمارش وما كانش لا فرونس. دونك الحاجه الاولى سي اللي نهضر عليها على تي سي اف. كاين بزاف حاسبين باللي تي سي اف حاجه هي اللي تديك للفرنسا ولا ما تجيك. سي فري هو كي يكون حاضر يعني تقدر دير لي ديمارش، كي ما يكونش كاين ما كاش ديمارش اكسيتيرا. مي لا يعني انه كي يكون حاضر هو ويكونوا لي نوت تري موفيز يعني هو يخدم عليك. هو ما راحش يديك لا فرنسا. لي نوت تاعك هما اللي راح يديوك لي نوت لو سي في لي دو موتيفاسيون. يعني واش عندك انت هذا لو تيست دايرينه جوست باش يعرفوا لو نيفو تاعك اون فرونسي، يعني اسكو تقدر تجي تعيش تسكن اون فرونس ولا لا. لا يعني انه كي يكون عندك سي دو ولي نوت راتراباج جو سي با هي سي بون يقبلوك باسكو عندك سي دو اكزومبل. دونك الحاجه الاولى اللي خص تعرفوها سي كو تي سي اف جوست باش يعرفوا النيفو اون فرونسي، النيفو تاعك اون فرونسي. ستادير لي نوت تاعك لو سي في اكسترا هما اللي راح يديوك لفرنسا و هادشي كلشي بيد الله ان شاء الله. دونك كاين دي تيب بور لو تي سي اف. كاين اس او سور اورديناتور سي بور لي ال 2 ال 3 ام 1 ام 2. دونك رانا عارفين بلي كاين 6 نيفو دو A1 jusqu'à C2. Donc ou généralement à partir de B2 B2 C1 C2 هنا شغل يكون عندك لا شونس باش هاد التسييف يخدم عليك مليح. دونك تحت البي 2 يكون عندك نيفو شويه ناقص اون فرونسي. دونك قادر يخسر لك شويه الدوسي. سا ديبون تاني على لي نوت تاعك اكسترا. المهم pour être à l'aise il faut avoir B2 ou plus. هذه pour les L2 L3 M1 M2. pour les L1 عندهم تي سي اف سبيسيال تاعهم يسموه لو داب. داب سي بريسك كيما تي سي اف اس او مي ايكري باسكو هما بويسكي يروحوا ال 1 و شغل يسحقوا يكون عندهم نيفو دو فرونسي شويه زايد على الواحد اللي يقرا ال 2 ولا ام 1. وتاني تبدل على حساب لا فورماسيون. باغ اكزومبل عفسه تكنيك قادر مام بي 1 نورمال تكنيك شغل باسكو الفرونسي ما يحتاج واحد الفرونسي كبيره. مي اللي يديروا عفسه ليترال شويه اللي يكون عندهم نيفو مليح اون فرونسي. دونك وكاين صح دالف ودالف هادو سي سون دي ديبلوم ماشي كيما باغ اكزومبل تي سي اف اس او ولا داب باسكو هادو يعطيوك سيرتيفيكا مي بور 2 ans تبيريما. مي دالف ودالف افي سي ان ديبلوم افي تقدر مام تقري بيه في الليسي اكسترا. دونك بور لا بريباراسيون كاين هاد لو سيت تي في 5 موند. هذا دخلوا تما كاين دي زيكزامبلير على لي تي سي اف اللي فاتوا. فاصون هو تي سي اف كومبلي يجي فيه 90 كيستيون مي في هاد لو سيت راح تلاقاو نورمالمون 40 و 45 جو مابيل با. فاصون ما كانش هما دي كيستيون مرفودين من التي سي اف اللي فاتوا مي ماشي كومبلي جوست بور باش تتعلموا شويه. دونك ابري هاد ليطاب كاين خاصكم ديروا لا تراديكسيون دي دوكيومون. لا تراديكسيون ستادري كاع لي دوكيومون اللي راهم اون عرب وتحتاجوهم ديروهم اون فرونسي. دونك كاين لو ديبلوم دو باك هو الاول. ريليفي دو باك ريليفي جينيرالمون كاع عندنا فوتوكوبي. تدي هذيك فوتوكوبي عند اللي يدير تراديكسيون هو يدير لك تراديكسيون فوتوكوبي ماشي مشكل ما يحتاجش لوريجينال. سينو اللي ما عندهش لوريجينال يروح لا فاكولتي تاعها يدوموندي لوريجينال يعطيوه له نورمالمون بور 48 اور يديه يسكانيه يدير فوتوكوبي اكسترا يعاود يرده. هادي ماشي سي با ان بروبليم. اللي ما عندهش ديبلوم ولا ريليفي في الدار ماشي مشكل يروح لافاك يدوموندي يعطيوه له. ابري كاين لي ريليفي دو نوت تاع لي زاني جينيرالمون كاع اون فرونسي مي سي كاين اللي عنده دي ريليفي دو نوت اون عرب يديرهم اون فرونسي باسكو توت لي دوكيومون خص يكونوا اون فرونسي. Après qu'il y a un certificat de l'année en cours, certificat de scolarité, parce que généralement les cours L1, L2, L3
بغا كاع كي تجي تدخل لي دوكيمون تاعك في لابواط باستيل، راح تهضر على لاني اون كور. دونك وشاك اني تدخلها خاص دير عليها سيرتيفيكا كيما لي زاني يونيفرسيتير دير ريلوفي دو نوت. دونك لاني اللي تكون فيها اون كور دير سيرتيفيكا دو كاليتي تاع هذيك لاني. دونك الا كانت اون عرب ثاني يديرها او فرونسي. اي دوطر ديبلوم كاين اللي باغ اكزومبل عندها ديبلوم اون بروغراماسيون، ديبلوم اون انجلي، ديبلوم جو سي با اللي عندها ان ديبلوم في اي دومين ويكون اون عرب ثاني يديرها اون فرونسي. Après la traduction de ces documents, il faut كاع les scanner. Scanner parce que généralement كاع هاد لي دوكيومون راح تدخلهم في لا بواط باستيل، دونك خاص يكونوا سكاني اون بي دي اف. تاني بي دي اف ما يليق باسكو كي راح ترفدوهم بي دي اف راح تكون عندهم واحد لاطاي شويه كبيره، دونك تديوهم لواحد السيت. دقيقه نوريكم. يسموه بي دي اف نون سمول بي دي اف دوت كوم. هذا سيت اسمه سمول بي دي اف دوت كوم. هذا يسمح لكم باش تنقصوا لاطاي تاع البي دي اف. دونك تجيو هنا تري سامبل، تجي هنا تجيب البي دي اف تاعك وتتبع لي زيتاب وتنقص منه، يولي ميم بي دي اف مي طاي صغيره باسكو راح تريسبكتي واحد لاطاي باش تقدر تدخل لي دوكيمون تاعك في لابواط. دونك ابري كاين سي في لا بريباراسيون تاعه كاين بليزيور سيت بليزيور ميثود. ومهم بور لي الناس اللي موالفين بروغراماسيون يعرفوا شويه، كاين لو سيت اسمه اوفرليف تابع للشار لاتيك ولا لاتيك اللي يعرفه. دونك هذا هي نورمالمون سي ان لوجيسيال لاتيك، سي ان لوجيسيال جايك شغل كيما الوورد كيما كاع هاد السيستم تاع مايكروسوفت، مي هذا شويه افونسي ويخدم بار بروغراماسيون. اي حاجه تبغي تكتبها بار بروغراماسيون، مي تجي بروفيسيونيل. جينيرالمون كاع العفايس بروفيسيونيل يخدموهم به. مي pour ne pas perdre du temps télécharger logiciel etc. كاين فيرسيون اون لين اسمها شارلاتيك افيك هاد لو سيت اوفرليف. دونك تدخل overleaf.com تكري كونت وتما تخدم لو سيت، تخدم لو سي في تاعك. الا كان قدرت تخدم به ديريكتومون تكري بروجي تاعك ديريكتومون ا زيرو سي بون. الا ما قدرتش تقدر تمشي في جوجل تطابي سي في اوفرليف اكزومبل، يعطيوك دي زيكزومبل، هي ترفد واحد فيهم وتحله دون لا بوات تاعك في اوفرليف وتموديفي. دونك هادي تاني ميثود. و il faut très bien faire attention sur le CV parce que c'est très important. Après كاين لا lettre de motivation. لا lettre de motivation رانا عارفين كاع بلي عندها دور كبير باسكو اللي راح يقرا لا lettre de motivation c'est un français dans une université. دونك راح يدي وقته ويقراها ويشوف واش فيها ويرفدها بعين الاعتبار. يعني مش ما نكتبوش نابورت كوا. واحد ماشي غير يعمر ولا كاين اللي يمشي لجوجل يطابي لا دو موتيفاسيون يشوفها يدير كوبي كولي باسكو سا سي نابورت كوا. جينيرالمون يفيق بيك باللي راك كي يقراوها باسكو عندهم اكسبيريونس كبيره كي يقراها يعرف باللي ماشي تاعك. دونك هنا الفو واحد الانسان يجمع ويجيب ورقه وستيلو ويخمم واش راه باغي، واش قرا واش راه باغي يدير، واش هاد الصوالح كاع يخمم فيهم. ميم سي عنده نيفو ضايع شويه اون فرونسي يدير يخمم اون عرب بعد يدير لا تراديكسيون مع صاحبه واش سي با. دونك هادي لا دو موتيفاسيون عندها دور كبير، انا قلناها وعاودناها. دونك هنا واش يدير؟ كاين حاجه امون افي باسكو تدخل جوجل قادر تلقى يهضروا على اي طبعه اخرى. انا امون افي واش درت انا الحاجه الاولى اللي تهضر عليها سي لونفونس، يعني قبل لاني اللي راك فيها دركا، ما قبل كاع لي زاني اللي فاتوا اللي بديت تقرا نتايا صديبهم من البريمير صديبهم شغل من المومون اللي درت ان بوت في راسك، المومون اللي درت بوت وبديت تخدم حتى لوين راك واصل دروك، هادي تساعدك بزاف كون يكون عندها ريلاسيون مع واش راك باغي تقرا. يعني الا كان قريت مانيش عارف حاجه فيها سيونس فيها الشيمي اكسترا دروك راك مكمل في الشيمي باغي تبوستيلي شيمي ستادير هذه حاجه مليحه باسكو راح تبين لهم باللي ملي كنت صغير عندك بيت واحد وراك مكمل فيه، ماشي كاين اللي يبداها سيونس يكملها تكنيك عاود المهم خنشه. دونك مهم
خاص تصيبوا اون ريلاسيون بين واش قريت واش راك باغي تقرا، باش خاطر هما يفهموا باللي هذا راه عارف واش راه يدير في حياته. دونك هاد الصوالح كاع هما يضربوا لهم حساب. هذه ماشي نخوفكم، مي باش يكون عندكم دوسي شباب ونقي. دونك لونفونس كيما قلت تهضروا على واش قريتو واش تعرفوا واش اكسترا. دونك عاود دوزيام ايتاب تهضروا على شغل اون فيزيون على البروجي ديتود. بروجي ديتود يعني واش راك باغي تقرا، سوا راك تقرا واش راك تقرا هاد العام، سوا واش راك باغي تقرا اون فرونس. كي نقول واش باغي تقرا ماشي تهضر على لا فورماسيون اللي ماشي لها، تهضر على مانيش عارف حاجه بروجي ديتود باغ اكزومبل انا الكترونيسيان ولا جو سي با، يقول لهم باغي نخدم دي سيركوي تاع لي بورطابل، ولا نبغي نخدم دي روبو جو سي با. هادي راني راها تبدا هكا تقرا على كيش يخدموا روبو، باش تعاود تجي في البروجي بروفيسيونيل تالي كاع. يعني نقص ليطاب الثالثه تروح بروجي بروفيسيونيل تقول لهم كيما قلت لكم باللي في بروجي ديتود بغيت نقرا بروغراماسيون باش نخدم روبو، تجي في البروجي بروفيسيونيل راني باغي نخدم روبو. دونك صح عاون نوليو ليطاب 3 اكسبليكاسيون دو لا فورماسيون كو لافي شوازي. دونك هاد جينيرالمون كاين لي 3 زيتاب، الاولى الزوجه والرابعه، هادو ما يتبدلوش باسكو باسكو نتا راح دير لا دو موتيفاسيون 7 فوا بور شاك فورماسيون كاين اون لتر. دونك كاين ليطاب الاولى والزوجه والرابعه هادو ما يتبدلوش باسكو تهضر على روحك واش باغي تقرا، جينيرالمون ما يتبدلوش. كاين تروازيام باش تكون عندك خدمه سهله، كاين غير تروازيام الفو ميو ديرهم دي باراغراف 1 2 3 4. لو تروازيام يتبدل بور شاك فورماسيون راك دايرها. دونك باسكو يليق تهضر على الاسم باغ اكزومبل تاع لونيفرسيتي ولا لا فورماسيون اللي راك دايرها. دونك هذاك باراغراف خليه جينيرالمون موديفيابل، زعما تقول على لونيفرسيتي ا لونيفرسيتي بي اكسترا حتى تكمل كاع. دونك هنايا هادي بور لا ليت دو موتيفاسيون. ابري كاين لا بواط باستيل. لا بواط باستيل ولا كيما نقولوا ايتيدون فرونس هادي. المهم هو اوفر ليف اللي قلتلكم هنا تكريو كونت اكسترا وتكملوا خدمتكم. لا بواط باستيل ها هو السيت تاع تي في 5. المهم هنا لا بواط باستيل نجيو هنا ونديرو جو مانسكريو، بصح هادوك نهضروا عليها نديرو فيديو واحد اخر سبيسيال تاع هاد لا بواط. نجيو هنا الحاجه الاولى في لا بواط نكريو كونت، حاجه سهله اي واحد يقدر يديرها كيما تكري كونت في جوجل و سي با فيسبوك. تجي هنا تكري كونت حاجه سهله. ابري ندخلو لي زانفورماسيون بيرسونيل تاعنا، راح تدخل لو نون برينون دات نيسونس اكسترا. دو فاصون كاين دي زيتاب ا سويفر. ابري كاين جيب لي هذوك لي دوكيمون اللي سكانيتهم اللي درتهم تراديكسيون اكسترا سكانيتهم. دو فاصون اي دوكيمون راح دير له سكانر، راح دير له تراديكسيون تعاود سكاني هو والاوريجينال. ستادير كي نقول لك انايا ريليفي دو نوت دو باك، يعني تجيب دخل لا تراديكسيون بليس الاوريجينال كيش حنا قلنا على ايطاب. كاين واحد العفسه كي ديرها باغ اكزومبل تروح لونيفرسيتي تقول لهم عطيوني لو ريليفي دو نوت، يعطيهولك بور 48 اور، تخرجه دير له سكانر او ميم طون تدي لهم اون فوتوكوبي تقول لهم يسيرتيفيوها، يعني يديروا فيها ان كاشي باللي هاد ريليفي راه سيرتيفي. ميم شوز اللي عندهم ديبلوم دو ليسونس او بيان دو ماستر، ميم شوز تدي لهم فوتوكوبي تقول لهم يسكانيوها كي يسيرتيفيوها، يديروا فيها واحد الكاشي، يعني تولي تخدم لو رول تاع وحده تاع اوريجينال باسكو راح تحتاجوها في لو ديبو دو دوسي اكسترا، راح تحتاجوا الاوريجينال. دونك ما تقدروش كل خطره تمشيو تخرجوا ريليفي تردوه لا بروميير فوا خرجوه باش تسكانيوه، ابري تبقاو تخدموا غير بهاد لا فوتوكوبي سيرتيفي. دونك قلنا تجيب هاد او الباسبور ولا لا كارت ديدونتيتي، سا ديبون على كل واحد واش يبغي يدير. ولا فوتو راح تخدموا شويه معها باسكو ما تقدرش تحطوها ديريكت، راح تنقصوا في لاطاي تاعها، تستعملوا لو بانت. كاين دي فيديو سور يوتيوب يوريك كيش دير هاد لا موديفيكاسيون، تبقى تنقص فيها توصل صغيره بزاف عاد باش تقدر تحطها في لا بواط باستيل. ابري كي تدخل لي دوكيمون وتدخل لي زانفورماسيون تاعك وكاع،
dit le choix de l'université. Tu vas choisir les universités. Donc, تما في la boîte pastel كاين des moteurs de recherche. هما يخدموا هاد الخدمة. انت تجي par exemple تكتب M1 L1 je sais pas ودير لا فورماسيون اللي راك باغيها يطلعوا لك بزاف، يطلعوا لك مام وحدين شويه خارجين على واش كتبت، بصح هذه حاجه مليحه باش يعني يطلعوا كاع لي شوا. تما نشوفوا تختاروا سبعه، عندك سبعه 7 فورماسيون سي با 7 يونيفرسيتي. با فورسيمون يكونوا سبعه تاع لي يونيفرسيتي، قادر في يونيفرسيتي واحده تختار 2 ولا 3 فورماسيون. جينيرالمون هذه ايفيتي باسكو سيتها سافا با. ليسونسيال عندكم 7 فورماسيون. ابري عندكم لي لاد دو موتيفاسيون. دونك حنا هنا لاد دو موتيفاسيون نسيت باش نقول لكم ما يجيش ما ديباسيش 1500 لتر والاسباس انكلو. دونك هادي تسيوها في الوورد كي تكتبوا تبقاو تشوفوا كاين تما كي تشوف شحال عندك من لتر. دونك تما تعرفوا ديباس با باسكو ما راحش ترفدوا لا لتر دون اون فورما دو وورد جو سي با، راح ترفدوا لا لتر تحطوها في اون كاز. باغ اكزومبل كي تختار لونيفرسيتي كاين اون كاز كوم ان كومونتير تحطو تما تكوليو لا لتر، وتما الا كان ديباسات 1500 ما راحش يقبلها لك. دونك il faut faire attention تختاروها على حساب 1500 مو بلوتو 1500 لتر وتحطوها في بور شاك يونيفرسيتي تحطوا لا لتر تاعها. ابري كي تكملوا كاع هادشي تختاروا اليونيفرسيتي ديروا لا لتر من تفيريفيو تري بيان صوالحكم وتفاليديو لا بواط. خص قبل ما تفاليديو خص تفيريفيو تري بيان. بودات كاين بوسيبيليتي باش تعاود تمشي تهضر معاهم وتموديفي، مي il faut mieux تفيريفي تري بيان و اتر سور باللي سي بون هاد كلشي واش اختاريت راه عاجبني اكسترا. من بعد عاد تفاليدي لا بواط. كي تفاليدي لا بواط راه يعطيوك دي كرينو بور بروندر رونديفو pour vérification des documents ولا كيما يسموه لو ديبو دو دوسي. تروح يفيريفيو لي دوكيومون كاع اللي راك حاطهم في لو سيت، ميم لو سي في كاع هادو كاع تجيبهم معاك تما وتجيب لي زوريجينو. الا كان عندك ريلوفي نوت ولا كيما قلت لكم جيبوا لي كوبي سيرتيفي ولا جيبوا ريلوفي اوريجينال سا ديبون كل واحد واش يبغي. المهم جيبوا كاع لي دوكيومون بليس لي زوريجينو. هذه هضرنا عليها بليس تجيب تخلص داك النهار تخلص 9000 دينار هذه بور لو ديبو دوسي. وهذيك غادي يعطيك واحد الورقه كي تخلص يعطيك واحد الورقه خبيوها وخليوها عندكم باسكو تحتاجوها نهار الفيزا. الفيزا تحتاجوا هاد الورقه كون ما تكونش عندكم تخلصوا واحد لي طاكس بلوس. المهم ابري كاين كي يديروا ديك فيريفيكاسيون الدوسي راح يعطيوكم عاود كي تدخل لابواط تاعك يعطيوك لا ما باش تعاود فيها دي كرينو باش ترفد رونديفو بور لونتروتيان. كي ترفد رونديفو بور لونتروتيان سي بون صحه لونتروتيان عندها بريباراسيون دوك نقولكم عليها. كي تفوت لونتروتيان سا ديبون على لا ريجيون اللي راكو فيها. كاين اللي يقعدوا 48 اور، كاين اللي يقعدوا سمانه 15 جور، كل واحد شحال يقعد باش يفاليديو له لونتروتيان. كي يفاليديو لك لونتروتيان راح يوصلك ايميل. جينيرالمون يوصلوا ايميل. خص دوك نوريكم كيفاش ديروا باش يوصلكم ايميل. سينو كاين عفسات اخرى كي تعرفوا بلي لونتروتيان سي بون سي فاليدي. كي يصرا هادشي تما تبقاو تسناو ان شاء الله لي ريبونس فافورابل. تما تسنى لي ريبونس تما ما عندك ما دير تبقى غير تسنى. كي توصلك ريبونس راح يوصلك ايميل في لابواط تاعك بواط ايميل يقولوا لك باللي راه عندك اون ريبونس دو تال يونيفرسيتي. روح لابواط باش تشوفها اسكو فافورابل ولا ديفافورابل. ان شاء الله يكونوا كاع فافورابل. دونك وصلنا لا fin de la vidéo. Merci pour avoir regardé la vidéo. N'oublie pas d'abonner à la chaîne. Ou il est عنده une question ولا يقدر يبوزيها لي في الكومنتير ou bien يكونتاكتيني في الفيسبوك ou bien l'email. Et à la vidéo prochaine, Inch'Allah. Au revoir.